دكتور أنطوان صاروفيم، أستاذ بالجامعة اللبنانية والجامعة اليسوعية، سوسيولوج وكاتب بتاريخ زحلة السياسي والاقتصادي والاجتماعي. زحلة بتعني لي لأنه فيها كل المكونات الثقافية والحضارية اللي بحب انه اتعاطف معها. تراثها التاريخي خلتني اتعلق فيها بسبب الكمية الهائلة من المفكرين والمثقفين ومن الإبداع الموجود بهالمدينة. هذا الشيء اللي بيشدني من صغري لأني هوي ثقافي أنا، وهوي الفن وهوي الفكر. فيها الكنائس القديمة، فيها الأبنية الأساسية، وفيها الشيء اللي اسمه الأدراج. طبيعتها الجغرافية فرضت أنه يكون في شيء اسمه الأبنية، وفرضت هذا النهر النهر البرداوني اللي بيشق زحلة لقسمين. كانت هذا الحي اللي هو يسمى حي البرازيل بحوالي 1880 لل 1900 طلع هذا الحي بسبب المهاجرين الزحالنة اللي كانوا بالبرازيل، أسسوا ثروات، والثروات اجوا عمروا بهذه الأبنية اللي هي أبنية جديدة بزحلة. أخذت زحلة طابعها العمراني من خلال بنيتها الاجتماعية. راح تشوف انه كل الأبنية تقريبا هي أبنية مبنية من الحجر. بهذا الشارع 2-3 من أجمل الأبنية اللي ممكن إنه نشوفها. السنة الماضية إجا مهندس اسمه بيير لافاييت، جاي من انستيتيو دو موند أراب بفرنسا. إجا وقف، إجا خصوصي ليجي يتفرج على هالبناء، إجا ليقول إنه هيدا التصميم منه تصميم عادي، منه تصميم هيك لبناء عادي، وخاصة الواجهة. بحكي عن الواجهة، وهيدي الواجهة هي البنا كان أوتيل أمريكا، ضلت 15 سنة لحتى اتعمرت. الأبنية بزحلة رح تشوفها إنه اخذ الطابع اللبناني، بقصد فيه بزحلة 3 طوابق، وفي شبابيك الكبيرة وعلى مدار البناء. كمان رح نشوف إنه نقشة الحجر هي نقشة منا عادية، وعلى الرغم إنه منا عادية، يعني عم نحكي نحن مش مهندسين، هني معلمين عمار اللي اجوا من سوريا لزحلة، وكانوا يسكنوا بهالمدينة صيفا شتاء ليقدروا يعمروا. إذن هاي البناية اللي تعمرت سنة 1870 تعمرت على الطريقة الفرنسوية، لأنه بزحلة كان في بوقتها فرنسوية. هاي المشية بزحلة انعملت على أيدي ضباط فرنسوي. الضباط الفرنسوية بدخولهم إلى زحلة ابتداء من سنة 1920 كان ساكنين بهالأبنية القريبة جدا من المشية، ولقوا إنه لأولادهم ولعائلتهم بدهم مطرح إنه يتسلوا فيه، وبالتالي اجوا على عمروا هيدي الفسحة من الأرض اللي هي راجعة لمشاعر لبلدية زحلة. ثم تطورت شوي شوي على أيدي محافظ البقاع، وخاصة نصري سلحة اللي كان بالستينات وأوائل السبعينات من القرن الماضي، ولعب دور كتير كبير بتزيينها. رح نشوف إنه بهالساحة هيدي صار في أكثر من شخص، من شخصية فكرية وثقافية وشعرية، مثل سعيد عقل، مثل ميشيل تراد،
مثل الكثير من الشعراء بمرقوا بزحلي وخلدوا المدينة زحلي فيها. بأول المشية رح نشوف أحد نواب زحلي اللي كان أساس في السياسة الزحلوية ولعب دور كتير كبير بعهد المتصرفية. كان عمل 4 دورات. يوسف بك برايدي. جوزيف وين؟ جوزيف وينك؟ عم فتش عليك ولقطتك. هيدا جوزيف. اول شيء بدي اقول لك ميرسي على هالتحضير وهالبرمه. شو رح نعمل هاليومين؟ اول شيء اهلا وسهلا فيك بزحله، كثير مبسوطين انك انت هون. رح نبرمك شوي بالمنطقة، في كتير قصص حلوة لازم تشوفها، في كتير مطاعم، في كتير أذواق منوعة. رح نشوف محلات، في محلات سياحية رح نشوفها، في مطاعم رح نقعد فيها ورح تدوق أشياء طيبة. زحلة اللي مصورينها تقريبا شي 3 مرات قبل، يمكن زيت المحلات اللي انتم معودين عليها السياحية اللي كل العالم تعرفها، بس اليوم عم نعملها in a different perspective. زحلة القضاء وأكثر من 7 دقائق رح نبرم عليهم مع جوزيف، مع التيم، مع كتير أشخاص حتلاقوا فيهم على الطريق. هيدا يمكن من المرات القليلة رح ننام ليلتين بزيت المحل، بزيت المنطقة، و very excited. بس ما تخبر حدا ابدا. اذا مبلشين هيك بهيدي الوقفة السقفية بهالمحل، قد صار لي جاي لهون ولا مرة فايت عليه، يعني جاي اشياء كثير مهمة. رايحين هلا عند غوا برايدي. هو الجست هاوس اللي مطرح اللي حتناموا فيه اليوم. وقت بفوت لعندكم، اول شيء خلينا نبلش من الاول. البيت من برا بياخذ العقل، وقديش قاطعين من هون قدام هذا البيت وبنقول اف شو حلو، واحد ينام فيه لا شغله ثانيه. بعدين بيفتح الباب على الطريقه القديمه، الصالون الاساسي تبع البيت، اوض على اليمين، اوض على الشمال، على الطريقه التقليديه. هذا البيت عنده تاريخ كتير حلو. جده لبيه هو رجل سياسي كان من زمان. البيت تحت عمره 100 سنة، بس البيت هون عنا عمره 60. صراحة الفكرة بلشت ما بعرف بليلة قررنا فويه، والفويه تحول لجست هاوس، وعم نجرب انه العالم تعيش عنا كأنه بالبيت، يعني مش اوتيل ولوبي اوتيل ما في اطلع ما في اعمل شيء، لا بيجوا بيقعدوا بالصالون بيحضروا تي في. هذا الشيء كتير حلو. كمان بتتعرف على العالم، بصيروا يخبروك اخبارهم كأنه انت واحد من العائلة. بيستقبلوكم هيك بقهوة الاستقبال، اكيد قهوة الاهلا وسهلا. بتحطوا فنجان قهوة، بتقعدوا على رواق بهالاجواء كتير حلوة. بال 2015 دقت عندهم لبنة بورق العنب، ومن وقتها قلت هالمحل رح ارجع اعمل لهم زيارة. فهيك عتمت، وقبل ما نفوت ننام نعمل كم وقفة قبل ما نكفي. جابر هلا قالوا لي عنده اشياء ثانية كمان، هات ندوق. يا حن جابر هن كناية عن معاذ. ايه اسمه علي حسين محمد جابر. اوكي. من بوارج. كان عنده 2000 راس معزي، بس تطلع معزته على جبل الكنيسة يقولوا يصير جبل الكنيسة اسود. بعدين الزلمة خلف زلمة اسمه جابر. هاي جابر ما حبش يضله، والله بنحلب معزي بنعمل شوية جبن بلدي بنبيعهم للزحالنة هيك وكذا، لا. راح على قبرص، تعلم صناعة الحلوم، تعلم صناعة الجبن العكاوي بحما، برس يبرم، واجا أسس هالمؤسسة وبلش يقطرها شوي بالخمسينات. اوكي. وبلشت تكبر. شهرنا هو انه مصداقيتنا مع الناس اول شغله، ثاني شيء حبينا بي عمل شويه اصناف مبدعه يعني، وانا كملت الموضوع، وانا زلمه بحب الاكل وبحب الخبريه هاي. تعلمنا جبنه كثير حلوه وعظيمه اسمها كابريشو، بتيجي جبنه صلبه
من عائلة البرميزان، بس كثير طيبة وبشهادة كل اللي دقوها يعني وعرفوها. أهم شغلة بحرب تموز أنا بال 2006 كنت قاعد زهقان هيك وقاعد، قمت اخترعت شغلة عظيمة جدا، هي ورقة العنب بتحط بقلبها لبنة تنقعها بزيت الزيتون. انا جاي كرمالها لانه هيدا الشيء عظيم وفظيع. بأدار 2007 ايه مشروع أصايل واليو اس ايد بيعملوا مهرجان بالبيال بمعرض اوريكا، وبيعملوا مسابقة لمين بيقدم سلعة جديدة. قمت أنا قربت ورقة العنب هيدي ببساطتها حطيتها بتاخذ الجائزة الأولى، والجائزة لم تزل عندي شهادة. خولتني رحت عرضتها بالفانسي فود شو بنيويورك. ايوه تخيل ابن الجبل الكنيسي رايح على نيويورك، يعني هي كانت شغلة منا. اخذت هيدا على نيويورك؟ اخذته على نيويورك. وشغلي يعني ما تتخيلش انه انا اكثر شيء كنت بالانجليزي ثانك يو اي لاف يو، يعني ما فيش اكثر منها. انا بس اكل هيدي اوكي شو بشعر انا بروح بتضلك ماشي ما بتعود توقف. بوقت فراغك بليز تعبروا معي بدي اياه، لانه الناس كثير بتقول انه انا ساعات باكل كثير بزيدة. بخبرك سر انا عامل عمليتين بمعدتي، وحده باي باس ووحده سليب. لو ما عامل عمليتين كنت صرت 350 كيلو. انا سميته منتج القارن. ورق عنب سوبر رفيع، خفيف لدرجه بتدوب مثل الزبده، بتحسوا حالكم عم تمشوا بين العنبات، وإذ بتجي اللبنه، واللبنه شويه حموضه بتبلش تزكزك لسان على الاطراف، بيجي زيت الزيتون وببلش هيك يروح يمين شمال، وبتجي شوية سويتنس بالاخر، في حلاوه ما بعرف من وين بتجي. بتقولوا لا شيء كثير طيب، بلشوا يدمعوا عيوني، ما بتقدر توقف، وبتاخذ اللي بعدها. اللي بعدها بتقول لريتنا اصحاب وبيت حدك. صرنا اصحاب. اهلا وسهلا. اخوات. طيب اقعد مع التيم احكيهم، بصوتهم، بعدهم عني، تا انا اسفق هول وبنلتقى بعد شوي. تسوق قد ما بدك، انا جايك بعد الوجع القلب يا يا محمد الله. شو ورانا؟ هل جبني الصفر اللي بعد قليل جيتك الكبريش وهي صورتها، شفتني هون حامل قالب. هيدا شو الجبنه؟ جايبها من برات لبنان؟ ايه جايبها من بوارج، من احلى منطقه بلبنان. اذا بتجيب خريطه لبنان بتلاقي بوارج بنص لبنان. مثل جبنه هيك قديمه معتقه مبينه كأنها جايه من اوروبا بلبنان وببوارج. هيدي اسمها كابريشو. قديش معتقه؟ هاي معتقه 7 شهور. بنقص اول عمليه بالقص، تشيل السكين تشم ريحتها. شو رايك؟ كويس. بديش قلت لك اليوم زياده بس بضطر. واو هيدا هون مخمر 7 شهور نايم هيك مكيف. جمعة هالجنب، جمعة هالجنب، جمعة هالجنب، جمعة هالجنب، لا حتى يقول لك بس. هلا أول واحد بفتتحه واو. هو وين؟ والبارميزان وين؟ هو وين والاشقه وين؟ هيدا عيلة خاصة. بيفرط مثل ما شايفين، تقريبا 80% من المي منه ظاهرة، مجمد مزوط على بعضه، ما بيعلك، بكسر تكسير، مخمر منيح، الاير بابلز بقلبه روعة. واو بلبنان هول فرنش ستاندردز اند كواليتي، يوروبيان ستاندردز اند كواليتي، هول بنشوفهم على ديسكفري تشانل بلبنان. نعم. واحلى شيء بلبنان، واو، مهما برمت بالعالم مثل لبنان مش هتلاقي. وين مخبى انت؟ وين مخبى صار كل هالسنين؟ بنص لبنان، اذا بتكيل من الشمال للجنوب، من الغرب للشرق، نحن بنص لبنان. جيب الخريطه وشوف، هسه انت قاعد بنص لبنان، مش هينه تكون لبناني. ها، في ناس كتير مستغربين عن هالشغله. الله يقويك، الله يقويك. لبناني وبحب اللي بيعمله ومهضوم، بشيل الهم على القلب، وجبنته لبنته طيبه. فول باكج انت بتجي باكج خامل كامل. جاي حارق متفجر، كله سوا مع بعضه.
أنطوني هلا جينا على كنيسة مارجريوس، حبينا نفرجيك إياها، وهذا الأبونا حيعرفنا عليها أكثر جوا. هيدي رعية مارجريوس المريجات. هالكنيسة بنقدس فيها كل نهار أحد وخلال الأسبوع، أكيد فيها نشاطات عائلة الأخويات من فرسان لطلايع لشبيبي لأخوية الأم، وأكيد كل الخدمات الروحية بنأديها فيها. أسست هالكنيسة سنة بلشوا فيها 1891 وخلصت بنائها سنة 1898 وبلشوا يقدسوا فيها. جايبين الأحجار المذبح فيها هو من أسوان من بلد مصر، وقتها عمروها جابوها وعملوا للمذبح. عم نحكي عن الكنيسة اللي صار لها أكثر من 100 سنة، وأنا ما عم بيجي على تفكيري إلا أيام اللي ما كان في طريق. اليوم نحن وين؟ نحن على الطريق اللي بتاخد على بيروت بالمريجات، محل ما بيقطع هون يمكن 500 كاميون بالنهار، عجقة ضجة وناس. بس بوقتها ساعة الكنيسة انعملت أكيد الطريق ما كان فيه، والعالم كانت يمكن تطلع على حمار وعلى حصان، وكان في تران يقطع من هون، وهي الكنيسة كان موقعها أكيد كتير أساسي، لأنه كانت الناس توقف لهون، هي آخر الطلعة قبل ما بعدين يرجع واحد ينزل على بيروت. فأكيد لو الحيطان بتحكي كانت خبرتنا أخبار كتير. من زحلة برمتنا كفت وطلعتنا على المريجات، وصلنا على أعلى نقطة اللي نحن اليوم بتهمنا، ورح نرجع ننزل ونروح على زحلة. مريجات محل ما شفنا المعمل، محل ما شفنا الكنيسة، وهلأ صار وقت العشاء. وين ياخدينا الشباب؟ Let's see. سابين وين صرنا؟ بمطعم نبع الكازوز. مطعم نبع الكازوز، لكن بيوصل على مريجات بيطلع على كنيسة مارجريوس، بياخد قلبين عند جابر، وهيدا المطعم غدا عشاء ترويقة القصة كلها. هيك نتعرف عليهم ونشوف من كم سنة صار لهم بيشتغلوا. مخيل بيستحي شوي، بس مخيل شكلك مهدد الدنيا كلها هون. قلت لي درست فندقيه وقررت تستلم المطعم تبع الوالد، كانوا يجيبوا اغراضهم اكل ناس، ما بقى تجيبوا اكلاتكم، خيل بيطبخ لكم. مزبوط. شو بيجوا بياكلوا عندك؟ احنا مشهورين بالدجاج المشوي وضفادع وممكن نعمل فوارغ وهيك صايم. هلا جاي الشتويه وشويه حطب وجاي العيد، بدنا يجوا يتغدوا. بنضل صامدين. طيب بنفوت سوا على المطبخ، بنشوفنا هيك صحنين ثلاثه على السريع. يلا ساعدنا امي، تساعدنا شوي ونحن بنعملها كل شيء شغل بيت. هلا بتذوق وبتشوف. يعني بتطعم الناس شو انت بتاكلي بالبيت؟ ايه اكيد. هيدا هي. هي شغلتنا. شكلهم بشهي. ايه مع الحموضه اللازمه. قلب هاكلكم معي؟ ايه بدكم معي؟ ناكل. لك ايه يلا روعه. ورقات بنوصيهم مره بالسنه بيشيلوا لنا اياهم. مطبوخين صح؟ ورق العريش بيشيلوا لنا هن مره بالسنه من عبيده من عريشه. والكوسه بتنقرن الوالده ونحن بنحشيهم. لو كانت ضحكه على وجهك تاخذ العقل. تسلم. وواضح بتحب اللي عم تعمله. لو صار فيك تقعد تغدوا مع العائله. عرفت. انا عم فكر ارجع اكثر لعندك. خبرني شو سر نجاح فوارغ؟ تتنظف مزبوط اكيد ولحمه مزبوطه وكل شيء. عم بتبع انه تربطون هيك كل حدا عم بيحط بصحنه بورشن وحده، ما بيطرطش الدنيا هيك السلق ما بيطلع الرز. اوكي بننظف مزبوط بعدين وبنحشيهم لحمه تكون شوي غنم دسمه حتى هول على الواقف هيك. يعني اذا من هون لبيروت حاطين لك كاس عرق بدك تشرب كاس. هلا هذا غير موضوع. كاس عرق لكن على الفوارغ. ايه لا فكرت على الواقف. لا شو على الواقف. شكله كل شيء ضيعوا عنه. جد شهي. انت اكلت فوارغ؟ لا فوارغ روعه. دقيق عندهم سمبوسكه شكلها بيقرش على كيلومتر.
مش معقول مع حمص او باذنجان. ريستوران صغير مخبى بمحل ما في كهرباء ورا الطريق ورا الكنيسة. قديش بقطع من هون ولا بحياتي فكرت. وفيه ست بيت هي وابنها عم بيطبخوا هيك اكل على قد طيب. unbelievable. مطولين كل الباقي بينطر. كان عشا كتير طيب. رجعنا على زحلة وهلأ حنفوت عند إلي بدوين، أقدم حدا بيعمل شوز بزحلة. بونسوار. سراين كيفك؟ ماشي الحال؟ عظيم. وانت؟ عطونا بنحضرك وبتشهينا بالاكل. هلا بدنا اليوم وين المنقوشة؟ ما عندك اكل؟ هلا ما فيش منقوش يعني. انا الي زمان بشتغل، الي شي 35 سنه بصنع احذيه. بقى هلا الي شي 17 سنه بصلح احذيه، بصلح جزدان، بصلح شنط، بصلح ثياب جلد، كل شيء تصليح بنشتغل، ما عدا بوابير الكيز بنصلحه بس. مش معقول شو حلو. مصلحة مهمة. ايه مهمة بس ما حدا بيقدرها وما حدا بيشتغل فيها. بنقول لهالشباب بنقول لهم تعالوا تعلموا لنعلمكم، ما حدا بيتعلم، كله بده مضرب. والله انا هيدي من ايامات المدرسة بالصيفية كنت روح على اشتغل فيها، وما فيش حدا بعائلتي بيشتغل فيها، انا اول واحد بيشتغل فيها، وتعلمت حبيتها، وهي واسعة كتير وفيها كتير اشياء حلوة كتير. هالمصلحة مش بس تصليح، يعني فيك تشتغل جلديات، فيك تشتغل زنانات، فيك شو ما بدك فيها، مجالها واسع كتير. حبيتها وتقنتها وفتحت اتوليه. كان يمكن عمري شي 19 سنة، وكانوا الشغيلة تبعي كلهم عمرهم 60 سنة. ايه وتطورنا وصرنا نعمل، اخر شي صرنا على التصليح. هاي بتخيط النعل من تحت لفوق. عندنا هيدي بتخيط البوز من جوا. عندنا هيدي بتخيط الجزدين. عندنا هيدي كمان بلاطة بتدرز. احنا بناخد القياس الاجر، بنحط له الاجر على ورقة، نرسم الاجر، وبناخد الاجر بالماسورة القياس، وفي هول قوالب هون، هول قوالب بنرسم الموديل على ورق، وبنرجع بنصلح القالب على قياس الاجر اللي اخذناه، العرض، الطول، القياس، وبنرجع بنرسم السكربينة وبنسحبها وبنفصلها، وإلها توابع بندرزها بنسويها من إلى آخره. هاي المكنة جالخ بتجلخ لحتى نلزق الشيء لازم نجلخه. عندنا هيدي بتلمع أو بتشمع الصباط، بتعمل له شمع. عندك هيدي للناتورال، يعني بتعطي بلا لون. وعندك هيدي بتفرز الصباط لحتى نخيطه على الداير. صباط ما لازم ينكب، شو ما كان بيصلح. هون شو ما بدك بيرجع جديد. ما في شيء بنقول للشخص انه هيدا ما بيزبط. بنحول السكربينه بنعملها بوت، البوت بنعمله سكربينه، شو ما بدك هني بيصير. يعني ممنوع نقول للزبون هيدا ما بيزبط. جزدان كله صباط، صباط، بوتين، شنطه، جاكيت جلد، ثياب جلد، منوسع منضيق منكبر منصغر، كل شيء بنعمل هذا. منغير سحابات، من شو ما بدك بننفض هذا بصير. كيف بتلاقي الأغراض بالمحل؟ هيك بيخوتوا الزبونات فيها انه انا كيف بلاقي الأغراض. وكل الكيس مسكرين. خبرك هالسالفة. مرة واحد بيشتغل بالسرايا بالأرشيف، يعني لاقط الأرشيف تبع المنطقة البقاع كلها. كنت أنا منزل الأغراض كلهم اللي بيشتغلون شي 50 كيس. قام اجى قال لي في إلي غرض عندك. قلت له ايه؟ رحت بين الكيس لقطت كيس هيك وحطيته هو. عمل لي هاي، قال لي شنو هي؟ قال لي انا مفتكر حالي لقيت المنطقه كلها. انت شنو هيدا؟ شو خوت انه كيف بلاقي الاغراض. كله بضل براسي لو بعد سنه بيجوا بعرف الغرض وين محطوط. وقت الفات الصيني على لبنان خف بلش يخف الشغل، كان رخيص كتير. نحن كنا نعمل قطعه بهديك الايام كانت نحن نسلمها بالجمله ب 35 دولار. بقى وقت اجى الصيني صار يخف الشغل شوي شوي، صرنا نشتغل. كانوا الشغيله تبعي بالسنه كلها ما نعطلش الا 3 ايام.
ما عدا الأحاديات يعني. عيد الكبير وعيد الميلاد وعيد راس السنة، هول 3 أيام يقولوا الشغل اعطينا الفرصة السنوية عم بدنا نعطل. قل له ما فيهاش، في شغل عم نشتغل. بس فات الصينة صرنا نشتغل 5 أيام 4 أيام، صرنا ندخل تصليح لنكمل الجمعة للشغيلة، صار يقوى التصليح بقى. التصليح طغى على الجداد وصرنا على طول تصليح، ما عادش اشتغلنا جداد. أنا اسمي إلي بدوين، صار لي بالمصلحة شي 35 سنة. بلشت فيها أنا وصغير، حبيتها للمصلحة، صرت اشتغل فيها بالمصلحة. كنا نشتغل جداد، صرت اشتغل بعدين بيوت فرودة، اشتغل جرافتات جلد، اشتغل زنانير، اشتغل أساور للإيدين، برات شغلة. وصرت اشتغل وكبر لحتى نية صار عندي أتولية من 4 شغيلة، ونطلع إنتاج بس مرتب، يعني سكربيني مرتبة نعملها. ضلينا فترة طويلة لمن 15 سنة 17 سنة بلشت بالتصليح، وما اشتغلت جديد أبدا. بيجوا كتير هلا بدهم يقولوا لي زبوناتي القدماء هيك بدنا، بقول لهم نو واي لأنه هيك مش عم نلحق. وأنا بفل من هون كل يوم من الساعة 8 بيجي بفل الساعة 11:30 12 بالليل. قد بنسمع شغل ما عم بلاقي، وبهالبلد بطل في شغل. بهالبلد في شغل كتير للي بده يشتغل. مش ضروري كلنا نتوظف وكلنا نكون مدراء وكلنا ناكل مثل حضرتي. فينا نكون عم نرجع نحيي كل الحرف القديمة وبيناتهم صبابيط. وبهالايام في كتير ناس ما بقى قادرة تشتري صبابيط، فمنصلح القديم، منوسعه، منخيطه وبتخلص. والمعلم إلي ناطر يعلمكم. مين ما عباله يجي يتعلم وهو بيعلمكم. تتخيلوا هول الكيس اللي وراي صاروا 2 سنين منهم وهن مسكرين كله مسكر، وبيتحداكم. بتوصلوا بتقولوا له اعطيني غرضي، بيروح دغري على الكيس بلا ما يشوف شو في بقلبه غير الغراض اللي فوق. هلا اذا عم تحضروا مباراة لبنان وعندكم جاكيت عند معلم إلي صار له اكثر من 10 سنين موجوده فوق، تعا نبش تقلك. زحلة يا زحلة، بلشنا هلا تمشي بالليل. هي عم تعتم بكير وبعدها الساعة 6. بيجي لهون باكل حلو عربي، بتمشى بهيدا الشارع، بطلع باكل سفيحة فوق. بس معلم إلي ولا مرة جيت لعنده. قديه فيها اشياء مهمة هالمدينة، رواق، برود، احلى شيء تمشي بالشتاء. مرحبا يعطيك العافية. برنامجك كتير حلو وكتير نحن بننتظرك تطلع على التلفزيون. حبيناك بلا من غير معرفة. الله يخليك، طول عمرك. بس هيك بدنا نقول لك. احنا شركة سوب بيور بنعمل صابون اورجانيك مختصين بالفيس سوب، يعني اخدين حسب كل نوع بشرة عاملين سوب معينة لها، اذا اويلي اذا دراي او اذا ميكس. وصابوننا اللي بيميزه عن غيره انه لما تستعمل بين صابونة والتاني بتحس الفرق، وكل يلي عم ياخد من السوب عم بيحب. واكيد مع السوبس في عنا غير قصص اورجانيك، كل شيء قادر تفوته على جسمك وتاكله عم نحطه بالبرودكت تبعنا. وفي عنا ليب بالم، ليب سكراب، باث سولتس، وكمان بالمناسبات عنا للايفنت عم نعمل قصص سوفينير. ليمون سوب فيها الليمون جوس بتعطي جلوينج كتير حلو للبشره وكتير بتنظف البشره، وكمان اذا اويلي سكين بتعطي شويه نشاف لكل شيء اويلز عم يطلعوا من السكين. في هيدي الالوي فيرا بيدخلها بلانت الالوي فيرا والوي فيرا اويل، حتى مش بس للبشره عم تتاخد كدراي سكين، عم تتاخد للايدين اذا مشققين، اذا من وراء السانيتايزر ومن وراء كل شيء كيميكلز عم بتفوت على بشرتنا فكتير بترطب. وفي هيدي الشربون للبشره الدهنيه فيها زيت الجوجوبا وزيت الارغان، اثنيناتهم بيصغروا بورات البشره لما بقى تكب دهون لبرا. واكيد فيها الشربون ناتورال يلي بينقي وبيطهر البشره. نعمل سوفينيرات اسامي، فهون عاملين NGNO نو جارليك نو اونيونز. ميرسي. اذا بتحبوا تطلبوا من عنا كوليكسيون وبنوصل ديليفري على كل البلاد. جريت داي، وهيدا اول مره بشوف زحله بالليل وبنام بزحله. 8 وقفات وبعد ما بلشنا، لانه الحلقه اوفيشلي بتبلش بكره.
رجع هلا نام بهيدا الاوتيل يلي كنت حلمين تشوفوا. هيدا البيت اللي بيعقد، صوت المي، البرودات، الناس سهرانة، رواق كتير، زحلة بتكفي بكرة. يلا سيو. منط على التخت؟ لا ما منط على التخت. يلا روي ما تعطى الهم، كلهم طابق واحد. قرب الفرج روي، قرب الفرج.